اكس اختك يا غضب الايري، ولك اخو الشرموطه عزت لي اختك على راس زبي يا اخو الشرموطه، والله لشيل زبي وردي دق بزلاعيم اختك يا اخو بلعت الاير. اصعد لك اخو المليوكه، ولك ثاني اختك يا ابن القحبه بعير بابا السنفور، ابن القحبه لركب خواتك على المطار السنفور. اني كس اختك المنشور مدري المشهور، ابن القحبه نيت اختك كس اختك المعجور يا ابن القحبه. اصعد لاني اختك وكس اختك من ضربات زوي بلش يفور يا ابن بلعت الاير، لاني اختك ولا اختك بطلقات الانفور، ابن القحبه. اصعد لاني اختك معروف اني حمودي بن دير الزور يا اخ القحبه، ولا طرب الزبه على طيز اختك يا اخ الحيوانه. هو اعطي اختك يا اخ المنيوكه. اصعد ابن القحبه، ولك لاني اختك يا ابن القحبه تشتغل لاستيك، اني اختك يا ابن القحبه واحط اختك على البيك، ابن القحبه اني اختك واقول لك ايش بيك يا ابن القحبه. اصعد لاني اختك وعين اختك اخواتك اني جايك يا اخ القحبه، والله لصلك بزاز اختك يا اخ المنيوكه، ولا غضب الديري والله لشق على اكساس خواتك يا اخ المنيوكه، لشق على اهلك على شهدائك يا اخ المنيوكه. واعطي زفتك يا اخ الشرموطه، ولا اسمه طير طي زفتك يا اخ الجحبه، لطق زبي براس خواتك يا اخ الحيوانه، ولك اخ المسطوله، ولا اني جاتك قصتك التبوله، اني جاتك هاي المهبوله يا اخ المنيوكه. واعطي زفتك يا.